دابا غادي نشوفو شنو هي اون سفير. اون سفير دون ليسباس اولا في الفضاء هي بكل بساطة واحد المجموعة ديال النقاط اللي كيعطيونا هاد الشكل هذا ديال الكرة، يعني نقدروا نقولوا مجموعة ديال النقاط ام. اون سفير كتميز بجوج ديال الحوايج اساسيين. اول حاجة هو لو سونتر اللي نقدروا نسميوه اوميغا، ثاني حاجة هو الشعاع ديال لاسفير اللي نقدروا نسميوه ار مثلا. إلا اعتبرنا أوميغا إحداثيات ديال هاد النقطة أوميغا هما أ بي سي، والشعاع ديال لاسفير اللي هو ار، لو غيون د لاسفير، فالإيكواسيون ديال لاسفير كتكتب على هاد الشكل: إكس موان أ أو كاري بلوس إيغريك موان بي أو كاري بلوس زد موان سي أو كاري إيغال ار أو كاري. يعني إلا خدينا واحد النقطة ام من لاسفير اللي الإحداثيات ديالها هما إكس إيغريك زد، وعوضنا إحداثيات ديال النقطة ام في ليكواسيون ديالنا، فالنقطة ام غادي تحقق ليكواسيون. دابا السؤال كيفاش نلقاو ليكواسيون ديال اون سفير، يعني كيفاش نلقاو ايكواسيون كارتيزيان ديال اون سفير. خصنا نعرفو جوج الحوايج مهمين. ليكواسيون كارتيزيان كنلقاوها بجوج طرق، يا اما غادي يعطيونا هما لو سونتر ديال لاسفير والاحداثيات ديالو ا بي سي، حيتاش ضروري عندنا في ليكواسيون ديالنا ضروري باش تكون عندنا ليكواسيون كامله خاصنا ا و بي و سي. عندنا اكس موان ا يكغيك موان بي زد موان سي. يعني الطريقه الاولى خاصهم يعطيونا لو سونتر ديال لاسفير زائد، ولكن لو سونتر ما كافيش زائد، خاصهم يعطيونا واحد النقطه مثلا ا اللي كتنتمي للاسفير. هذه الطريقه الاولى، يعطيونا لو سونتر الاحداثيات ويعطيونا واحد ان بوان ا، يعني الاحداثيات ديال البوان ا لي كوردوني دان بوان ا كي ابارتيان لاسفير. هذه لا بيست الاولى. لا بيست الثانيه هي انهم يعطيونا واحد دو بوان ا اي بي، طون دو بوان ا بي اللي كاينين في لاسفير، الطريقة الثانية هي يعطيونا الإحداثيات ديال دو بوان أ و بي، مثلا البوان أ إكس أ إيكغيك أ زد أ، وواحد لو بوان بي الإحداثيات ديالو هما إكس بي إيكغيك بي زد بي، ولكن بحيث أن المسافة ما بين لو بوان أ و لو بوان بي، يعني المسافة أ بي هي لو ديامتر ديال لاسفير. يعني نزيدو نشرحو أكثر. يعني أن لو بوان أ و لو بوان بي خاصهم يكونوا مثلا في هاد الوضعية هادي، مثلا هنا يكون لو بوان أ وهنا يكون لو بوان بي، والمسافة ما بين أ و بي غادي تكون هي لو ديامتر د لاسفير أولا القطر ديال الفلكة. دابا غادي نديرو مثال في كل طريقة باش دابا غادي نديرو مثال في كل طريقة. دابا غادي نديرو هاد التمرين باش غادي نفهمو الطريقة الأولى. التمرين كيقول trouver l'équation cartésienne de la sphère S de centre oméga. Les coordonnées ديال اوميغا هو 1 moins 2 0 et dans le point A 3 les coordonnées ديالو هما 3 2 moins 1 y appartient. يعني شنو عندنا نديرو الشكل باش نفهمو. يعني عندنا لا صفر اس ديالنا، يعني عندنا لا صفر اس ديالنا لو سونتر ديال هاد لا صفر هو اوميغا، وعندنا لو بوان ا اللي كينتمي لهاد لا صفر. انطلاقا من الاحداثيات ديال لو بوان ا والاحداثيات ديال لو سونتر اوميغا خاصنا نلقاو ليكواسيون كارتيزيان ديال لا صفر. ليكواسيون كارتيزيان ديال اون سفير كتكتب على هاد الشكل كما كنا شفنا: x موان ا او كاري بلس y موان b au carré plus z moins c au carré égale r au carré، بحيث r
هو لو rayon ديال لا سفير. مننساوش بأن هاد A و B و C هما لي كوردوني ديال لو سونتر ديال لا سفير. في الحالة ديالنا لو سونتر ديالنا هو أوميغا، يعني ليكواسيون ديالنا غادي تكون على هاد الشكل. في الحالة ديالنا لو سونتر عندنا لو سونتر أوميغا الإحداثيات ديالو واحد ناقص اثنان زيرو، يعني أ هو واحد، بي هي ناقص اثنان و سي هي زيرو، يعني ليكواسيون ديالنا غتكون على هاد الشكل. إكس موان زان au carré plus y moins 2 au carré plus z moins 0 au carré égale r au carré. هادشي غيعطينا x moins 1 au carré plus y moins 2, ça fait y plus 2 au carré plus z au carré égale r au carré. مزيان. دابا الأ ديالنا عندنا الأ معروف، لو بي معروف و سي معروف، بقالنا الآر. لو آر اللي خاصنا نلقاوه دابا. لو آر غادي نلقاوه انطلاقا من لو بوان أ كي أبارتيان لا سفير. عندنا لو بوان أ أبارتيان à la sphère. Donc le point A vérifie l'équation. Vérifie donc le point A vérifie l'équation de la sphère. يعني إلا عوضت les coordonnées ديال le point A في l'équation ديالي غتبقى لي l'égalité. دابا نعوض les coordonnées ديال le point A في l'équation ديالي. يعني بلاص x ندير l'abscisse، بلاص y ندير l'ordonnée ديال point A، و بلاص z ندير la courbe ديال point A. هادشي شنو غيعطينا؟ غيعطيني بلاص x 3 دونك 3 موان 1 au carré بلاص y ندير 2 دونك 2 زائد 2 au carré، و بلاص زد غندير موان 1 دونك موان 1 au carré، و هادشي كيساوي لي r. و هادشي غيساوي لي r au carré. ندير الحساب 3 موان 1 صافي 2 2 au carré 3 نديرو الحساب 3 موان 1 au carré 3 موان 1 صافي 2 2 au carré صافي 4 plus 2 plus 2 ça fait 4 4 au carré ça fait 16 plus moins 1 au carré ça fait 1. هادشي كامل كيساوي لي r au carré، يعني r au carré كيساوي 21، يعني r كيساوي racine de 21، يعني la racine de la sphère ديالي هو le rayon de la sphère ديالي هو racine de 21. دابا نكتب l'équation finale de la sphère. لقيت r مزيان، لقيت a و b و c ديالي اللي هما لي كوردوني ديال اوميغا، دونك دابا نكتب l'équation finale de la sphère. l'équation finale غادي تكون هي x moins 1 au carré plus y plus 2 au carré plus z au carré égale 21. هادي هي ليكواسيون اللي كنقلب عليها ديال لا سفير ديالي، ليكواسيون كارتيزيان ديال لا سفير اس. كنا شفنا كي نديرو نلقاو ليكواسيون ديال اون سفير انطلاقا من لي كوردون ديال لو سونتر و واحد لو بوين اللي كاين في لا سفير. دابا غادي نشوفو كيفاش نلقاوها انطلاقا من دو بوين ا و بي، ولكن هاد لي دو بوين ا و بي خاص المسافة اللي بيناتهم تكون هي الديامتر ديال لا سفير. يعني غادي نشرحو هادشي بشكل يعني الا كانت هادي هي لا سفير ديالنا كندويو على السونتر، لو بوين ا و بي غادي يجيو مثلا بحال هكا. هنا مثلا يكون لو بوين ا، هنا مثلا يكون لو بوين بي،
المسافة ما بين A و B كتكون هي الديامتر ديال لاصفيغ ديالنا S. دابا كيفاش غادي نديرو نلقاو ليكواسيون كارتيزيان ديال هاد لاصفيغ؟ إلا خدينا واحد لو بوين M بلاصفيغ، مثلا هاد لو بوين هذا الكوردوني ديالو مثلا هما X Y Z، يعني هاد لو بوين M كيمثل لنا لي زوطر بوين ديال لاصفيغ، يعني خدينا ان بوين اون جينيرال. كاينه واحد العلاقه اللي نقدروا نبينوها هندسيا، ولكن ما غاديش تكون هي الموضوع ديالنا، هي بان آه، القطعه AM والقطعه BM عموديين، جوج قطع متعامدين. بما أن القطعة AM أو القطعة MA عمودية على القطعة BM أو لا MB نفس الشيء، فنقدروا نقولوا بأن المتجهة فنقدروا نقولوا بأن المتجهة MA مثلا عمودية على المتجهة MB. هاد الشيء نقدروا نترجموه بالبرودوي سكالير على هاد الشكل. برودوي سكالير ديال MA وديال MB كيساوي صفر. هاد هاد العلاقة اللي لقينا مهمة بزاف، وهي من خلالها غادي نلقاو المعادلة أو ليكواسيون كارتيزيان ديال لاصفيغ ديالنا. دابا يكفي أننا نحسبو الإحداثيات ديال المتجه ام ا ونحسبو الإحداثيات ديال المتجه ام بي، وغنديرو لو برودوي سكالير نحسبو لو برودوي سكالير وغتخرج لنا المعادلة ديال لاصفيغ ديالنا. دابا نحسبو الإحداثيات ديال المتجه ام ا. الإحداثيات ديال المتجه ام ا هما الإحداثيات ديال ا، كل مرة غادي نديرو الإحداثيات ديال ا ناقص الإحداثيات ديال ام. يعني مثلا في الأفصول غادي يكون هو اثنان أولا دو موان إكس، في الأورتوغونال لوردوني غادي يكون عندنا ان موان إيكغيك، وفي لاكوت أولا الأنسوب غيكون عندنا صفر ناقص زد، يعني صفر ناقص زد نقدرو نديروها بكل بساطة، نقدرو نديرو موان زد. بالنسبة للإحداثيات ديال المتجه ام بي فغادي يكونو هما الإحداثيات ديال بي ناقص الإحداثيات ديال ام. دائما كنبداو بالنقطة اللي كتكون حدا القوس، يعني الإحداثيات ديال ام بي هما ناقص ربعة ناقص إكس، واحد ناقص إيكغيك، و زيرو موان زد أولا يعني موان زد. مزيان. دابا هادي دائما المرحلة الأولى هي أننا نحسبو الإحداثيات ديال المتجهات ديالنا. المرحلة الثانية أننا كنديرو لو برودوي سكالير. لو برودوي سكالير ديال ام ا ام بي كيساوي لابسيس ديال ام ا في لابسيس ديال ام بي زائد لوردوني ديال ام ا في لوردوني ديال ام بي زائد لوردوني ديال زائد لاكود ديال ام ا في لاكود ديال ام بي، يعني غيعطينا هادشي. لابسيس ديال ام ا اللي هي دو موان اكس غادي نضربوها في ناقص أربعة ناقص إكس، كاينين هاد الإشارات ناقص نقدرو نخليوها هنايا في القدام ونكتبو هنايا أربعة زائد إكس. بالنسبة دابا للأراتب ولا لي زوردوني فغادي نديرو لوردوني ديال ام ا مضروبة في لوردوني ديال ام بي، يعني واحد ناقص إيكغيك، واحد ناقص إيكغيك مضروبة في واحد كذلك ناقص إيكغيك اللي هي لوردوني ديال ام بي. وبالنسبة لاكوت غادي نديرو ناقص زد ناقص زد مضروبة في ناقص زد يعني زد أو كاري، ونكملو الحساب. هادشي كيساوي دابا نقدرو نديرو النشر ديال اثنان ناقص إكس مضروبة في ربعة زائد إكس، هادشي غادي يعطينا اثنان في أربعة تمانية، اثنان في إكس هي دوز إكس
moins x fois 4 moins 4x, moins x fois x, moins x carré, زائد 1 moins y au carré, 1 moins y au carré, زائد z. مزيان. دابا نكملو الحساب، ندخلو هاد لو سين موان على الأقواس، يعني هادشي غادي يولي لنا، ونرتبو هادشي شي شوية، إكس أو كاري نردوها للقدام الأحسن، كان عندنا موان إكس أو كاري مع لو موان لي كان برا تولي لنا إكس أو كاري، لداخل نديرو الحساب ديال دوز إكس مع موان كاطخ إكس غادي يعطينا موان دوز إكس، ومع الموان لي على برا يعطينا بلوس دوز إكس، غتبقى لنا هنايا ناقص 8، ونكملو الحساب، زائد 1 ناقص إكراك داكشي اللي بقى لينا غنحتفظو به، زد أو كاري، هنايا أو كاري وهنا أو كاري. كنعرفو دائما نذكرو بمعادلة لاصفر، يعني لا فورم جينيرال ديال ليكواسيون د لاصفر هي إكس موان أ أو كاري بلوس إكغيك موان بي أو كاري بلوس زد موان سي أو كاري إيكال إر أو كاري. حنايا أول حاجة المعادلة هادي ديالنا كتساوي لنا صفر، علاش؟ حيتاش ام ا البرودوي سكالير ديال ام ا فوا ام بي هو هادشي اللي حسبناه هنايا، و لو برودوي سكالير نول لحقاش ام ا عمود ديال ام بي، يعني لحد الآن حنا المعادلة ديالنا اللي وصلنا ليها هي هادي، هي إكس أو كاري إكس أو كاري بلوس 2 إكس موان 8 بلوس 1 موان إيكغيك لو تو كاري بلوس زد أو كاري إيكال 0، يعني هادي هي اللي وصلنا لها لحد الآن. دابا خاصنا نردو هاد المعادلة اللي عندنا هنايا، المعادلة اللي عندنا هنايا خاصنا نحاولو نردوها على هاد الشكل هذا باش نوصلو للمعادلة ديال اون سفير. إذا نكملو، كنلاحظو بأن لو تيرم زد أو كاري كيشبه لو تيرم زد موان سي أو كاري، بحيث أن السي ديالنا هنا هو صفر، يعني السي ديالنا هنايا السي عندنا هو صفر. مزيان. بالنسبة لو تيرم الثاني عندنا ان موان إيكغيك أو كاري، ولا هي إيكغيك موان زون أو كاري بحال بحال، يعني ان موان إيكغيك، يعني هنايا نقدرو نقولو بأن هاد زد أو كاري هي زد موان زيرو أو كاري. وبالنسبة لهاد ان موان إيكغيك نقدرو نشوفوها بحال هي إيكغيك موان زون أو كاري، حيت نفس الحاجة نقدرو نقلبو لي تيرم حيتاش عندنا أو كاري، يعني هنايا كنستنتجو بأن لو بي ديالنا هو إيكال أن، لو بي إيكال أن. دابا بقى لينا لو تيرم ديال إكس موان أ أو كاري، خاصنا هاد لو تيرم اللي بقى لينا اللي هو إكس أو كاري بلوس 2 إكس موان 8 خاصنا نردوه على شكل إكس موان أ أو كاري، وإلا شطط شي حاجة غادي نردوها من الجهة الأخرى، حيت منساوش أن المعادلة ديالنا كتساوي صفر، يعني هنا بقى لينا نلقاو لو اش كيساوي. نكملو الحساب، عندنا إكس أو كاري بلوس 2 إكس، كنلاحظو بأن هاد إكس أو كاري بلوس 2 إكس كنلقاو هاد لي دو تيرم في ليدونتيتي روماركابل أ بلوس بي أو كاري، اللي كتساوي أ كاري بلوس 2 أ بي بلوس بي كاري. بلوس بي كاري. دونك حنا عندنا إكس أو كاري اللي هي في هاد الحالة ديالنا إكس أو كاري اللي هي أ كاري، 2 إكس اللي هي 2 أ بي، ما نخلطوش ما بين أ بي اللي هما اللي كاينين في ليكواسيون كارتيزيان، و أ بي اللي هما في ليدونتيتي روماركابل، هادي يعني أ بي اللي في ليدونتيتي روماركابل ماشي هما اللي في ليكواسيون كارتيزيان. دونك بالنسبة إكس أو كاري هو أ كاري، 2 أ بي هي 2 إكس، يعني بي ديالنا هنايا هو 1، يعني هذا لو أ هو إكس، لو بي هو 1، يعني لو بي كاري اللي خاصنا اللي باقي ناقصنا هو 1، يعني خصنا هنا نزيدو لو بي كاري هو 1، وباش ما نبدلو والو في ليكواسيون ونقصو هذاك لو ان اللي زدنا، هنا كنكونو كملنا المتطابقة ديالنا، ومن بعد غادي نزيدو نكتبو داكشي اللي باقي اللي شايطنا اللي هي ناقص 8. دونك زدنا 1 باش نكملو بي كاري باش نكملو المتطابقة الهامة أولا ليدونتيتي روماركابل، نقصنا 1 باش ما نبدلوش ليكواسيون، وناقص 8 كانت عندنا ديجا قبل. دابا نكملو الحساب، إذا هادشي كيكافئ أن إكس
x au carré plus 2x plus 1 نقدروا نكتبوا على شكل x plus 1 le tout carré moins 1 moins 8 ça fait moins 9 زائد y moins 1 au carré زائد z moins 0 au carré هادشي كامل كيساوي لنا صفر. هاد موان 9 نقدروا نردوها للجهة الأخرى دونك المعادلة ديالنا تولي لنا x plus 1 au carré plus y moins 1 au carré plus z moins 0 au carré égale 9. Au 9 دابا كيبان لينا بأن لو أ ديالنا يعني لو أ ديال ليكواسيون كارتيزيان اللي كنقلبو عليه هو كيساوي موان 1 حيتاش x بلس 1 هي نفس الحاجة بحال x موان 1. مزيان دابا لقينا لو أ اللي هو موان 1 لقينا لو بي اللي هو 1 لقينا لو سي اللي هو 0 وهادشي كامل كيساوي لنا ار كاري 9 ديالنا هي الار كاري يعني الار ديالنا هادشي شنو كيعطينا بان كنفهموا منه بان ار كيساوي 3 يعني في التالي نقدروا نكتبوا ليكواسيون كارتيزيان ديالنا على هذا الشكل يعني في الاخير نقدروا نكتبوا ليكواسيون كارتيزيان ديالنا على هذا الشكل x plus 1 au carré plus y moins 1 au carré plus z moins 0 au carré égale 3 au carré. يعني le rayon ديالنا ديال le rayon ديال la sphère ديالنا هو 3 يعني هاد لو rayon هذا r كيساوي 3 وبالنسبة لو بوين اوميغا اللي هو لو سونتر اوميغا فلي كوردوني ديالو هما لي كوردوني ديال اوميغا غادي يكونوا هما موان 1 1 0 موان 1 هي A 1 هي B و 0 هو C. دونك كخلاصة فاش يعطيونا نلقاو ليكواسيون كارتيزيان ديال اون سفير ويعطيونا لي دو بوين A B بحيث المسافة بيناتهم هي الديامتر فأول حاجة خصنا نفهموها غادي ناخدو ان بوين M اللي ان بوين اون جينيرال د لا سفير كيما خدينا هاد لو بوين M اللي نقدرو نرمزو له غير ب X Y Z باسكو لحقاش سيت ان بوين جينيرال كيمثلنا جميع لي بوين ديال لا سفير ف ام ا عندنا غادي تكون عمودية على ام بي هذه خاصية هندسية نقدروا نبينوها بالهندسة ولكن ماشي هذا هو الموضوع ديالنا فاول حاجه كنحسبوا لي كوردوني من بعد ما كنعتبروا داك لو بوين ام اللي الكوردون ديالو اكس واي زد كنحسبوا لي كوردون ديال الفيكتور ام او ولا ا ام الفيكتور ام بي ولا بي ام ماشي مشكل بحال من بعد ثاني حاجه هي لو برودوي سكالير دونك اول حاجه كنحسبوا لي كوردوني ديال ام ا ام بي ثاني حاجه هو لو برودوي سكالير كنديروا لو برودوي سكالير ومن بعد اشاك فوا كنحاولوا نكتبوا دوك لي تيرم على شكل كنحاولوا نقربوا لي تيرم ديالنا بحال باش نردوهم بحال لي تيرم اللي كيكونوا في ايكواسيون كارتيزيان ديال اون سفير يعني يكونوا دي زيدونتيتي ريماركابل لحقاش ليكواسيون كارتيزيان ديال سفير عباره على 3 لا سوم ديال 3 ايدونتيتي ريماركابل اللي كتساوي لنا ان كاري بارفي اللي هو ايرو كاري دونك اشاك فوا بالنسبه لي زيدونتيتي ريماركابل اشاك فوا كنشوفوا لا كونستانت اللي كنشوفوا لا كونستانت اللي خاصنا نزيدو باش نكملوا داك لو بي كاري ديال ليدونتيتي ريماركابل ديالنا بحال اللي درنا هنايا كان خاصنا 1 اللي هو البي كاري ديالنا ومن بعد كنزيدو نقصوا داك لو بي كاري وداكشي لي كونستانت اللي كيشيطوا لنا كنردوهم من الجهه الاخرى ديال ليكواسيون ديالنا باش هما اللي غادي يكونوا لنا هما الايرو كاري هاد التمرين اللي غادي نشوفو دابا مهم بزاف عطاونا ايكواسيون وحنا خاصنا نبينو هاد ليكواسيون بانها ايكواسيون ديال واحد لاصفير يعني ونحدو لي كوردوني ديال لو سونتر ديال هاد لاصفير و لو ريون ديالها نقراو التمرين سوا ليكواسيون او x carré moins 6x plus y carré plus z au carré plus 10z moins 2 égale 0. Démontrer que E est l'équation d'une sphère dont on donnera les coordonnées du centre O et le rayon R.
نعاودو نذكرو بأن راه ليكواسيون دون سفير لا فورم ديالها هي على هاد الشكل x moins a au carré plus y moins b au carré plus z moins c au carré égale r au carré, r le rayon de la sphère. دابا غادي نقارنو هاد لا فورم جينيرال ديال ليكواسيون ديال اون سفير مع ليكواسيون اللي عندنا حنايا اللي هي x au carré moins 6x plus y au carré plus z au carré plus 10z moins 2 égale 0. وغادي نحاولوا نشوفوا شنو عندنا وشنو اللي ما عندناش وكيفاش داكشي اللي ما عندناش كيفاش يمكن لنا دابا غادي نشوفوا شنو اللي عندنا وشنو اللي ما عندناش وكيفاش داكشي اللي ما عندناش نخلقوه اولا دابا غادي نشوفوا شنو اللي عندنا وشنو اللي ما عندناش وكيفاش داكشي اللي ما عندناش نخلقوه. قلنا ليكواسيون دون سفير هي عبارة على لا سوم ديال 3 ايدونتيتي ريماركابل، يعني مثلا خاص هنايا خاص هاد اكس او كاري موان 6 اكس، يعني هاد لو تيرم ديال اكس او كاري موان 6 اكس خاصنا نردوه على شكل ايدونتيتي ريماركابل ديال اكس موان ولا بلوس شي حاجة او كاري. بالنسبة ل y au carré راه ديجا سيت اون ايدونتيتي ريماركابل لحقاش y au carré راه هي y موان 0 لو تو au carré، دونك y مزيان. وبالنسبة لهادشي اللي z au carré بلس دي z خاصنا نردو على شكل z بلس او موان شي حاجة au carré. بالنسبة لهاد لي كونستانت اللي كيوقعو على برا ماشي مشكل حيت من بعد غادي نردوهم من الجهة الأخرى ديال ليكواسيون. دابا نبداو بلو تيرم x au carré موان 6x. x au carré موان 6x أول حاجة كنشوفو لو سين اللي عندنا هنايا، عندنا سين موان، يعني x au carré موان 6x نقدرو نردوه على شكل متطابقة a موان b لو تو كاري. علاش؟ حيت a موان b لو تو كاري الشكل ديالها a au carré موان 2a فوا b بلس b كاري. دابا غادي في x au carré موان 6x غادي نشوفو شنو هي ال a ديالنا وشنو هي ال b ديالنا. كنلاحظو بأن x au carré هي لو a كاري ديالنا، اولا لو a كاري هو لو x au carré ديالنا، هذا نقدرو نعتبروه لو a كاري. هاد موان 6x نقدرو نكتبوه على شكل موان 2 فوا x فوا 3، يعني كنستنتجو بأن البي ديالنا هو 3، يعني البي ديالنا هنايا هو 3، الأ هو إكس وموان 2 هي موان 2، يعني شنو اللي بقى ناقصنا هنايا؟ بقى ناقصنا هنايا هي بي كاري، يعني اللي ناقصنا هو لو بي كاري. يعني هنايا باش نكملو المتطابقة ديالنا خاصنا نزيدو بلس بي كاري، يعني بلس 3 أو كاري بلس 9، وباش ما نبدلو والو كنديرو موان 9، يعني باش تبقى لنا إكس أو كاري موان 6 إكس هي إكس أو كاري موان 6 إكس، كنزيدو عليها 9 ونقصو 9، من بعد هاد إكس أو كاري موان 6 إكس كتولي لنا دابا حنايا كملنا المتطابقة ديالنا. إكس أو كاري موان 6 إكس بلس 9 هي إكس موان 3 أو كاري، و موان 9 كنخليوها موان 9. مزيان، دابا نديرو نفس الخدمة نعاودوها مع زد أو كاري بلس 10 زد. كنلاحظو بأن هنا عندنا لو سين بلس، دونك هادي غادي كتشبه أ بلس بي أو كاري، غادي نردوها على شكل أ بلس بي أو كاري. أ بلس بي أو كاري كتذكر هي أ كاري بلس 2 أ بي بلس بي كاري.
دابا غنشوفو لو ا ديالنا و لو بي ديالنا. هنايا زد او كاري غادي تكون هي لو ا ديالنا، لو ا كاري. هاد 10 زد نقدرو نكتبوها على شكل 2 فوا زد فوا 5، يعني لو بي ديالنا، يعني 10 زد هي 2 ا بي ديالنا، كتبنا على شكل 2 ا بي، يعني 2 فوا زد فوا 5، زد هو ا، دونك لو بي هادشي اللي كيبقى، دونك لو بي هو 5، لو بي هو 5، زد هو ا و 2 هي 2. دونك خاصنا لو تيرم ديال بي كاري خاصنا نزيدوه هنايا ونقصوه، دونك بلس بي كاري يعني بلس 5 au carré هي 25 موان 5 au carré. هادشي كيساوي لنا زد au carré بلس 10 زد بلس 25 موان 25، يعني هادشي بالتالي نقدرو نكتبوه على شكل هاد زد au carré بلس 10 زد بلس 25 هي المتطابقة ديالنا، نكتبوها على شكل زد بلس 5 تو كاري و موان 25 كنحتفظو بها موان 25. زدنا ونقصنا باش منبدلوش لو تيرم ديالنا اللي كان عندنا في الاول اللي هو زد او كاري بلس 10 زد. دابا غادي نعوضو كل تيرم، نرجعو ليكواسيون الاولى ديالنا يعني هادي، وغادي نعوضو فيها كل تيرم بالشكل الجديد اللي عطيناه له حنايا. دونك كان عندنا لو تيرم الاول اللي هو اكس او كاري موان 6 اكس، غادي نردوه ردينا على شكل اكس موان 3 او كاري موان 9. لو تيرم ديال اي او كاري قلنا مزيان دونك نخليوه، و لو تيرم ديال زد او كاري بلس 10 زد ردينا على شكل زد بلس 5 او كاري موان 25، وهاديك موان 2 اللي كانت عندنا كنحتفظو بها كيبقى لنا موان 2. هادشي كامل كيساوي لنا 0. دونك دابا غادي نحاولو نستفو هاد لي تيرم ديالنا باش يشبهو ليكواسيون كارتيزيان دون سفير. دونك x موان 3 او كاري نكتبوها هي الاولى، نزيدو حداها y او كاري اللي هي y موان 0 لو تو كاري كما قلنا، ونزيدو حداها z بلس 5 او كاري. غادي يبقى لنا هنايا موان 9 موان 25 موان 2 ايكال 0. هاد لي كونستون دائما اللي كيشيطو لنا هنايا كنردوهم من الجهه الاخرى ديال ليكواسيون باش يشكلوا لنا لو ريون ار او كاري. دونك ليكواسيون فينال نقدروا نكتبوا على شكل x موان 3 لو تو كاري بلس y au carré plus z plus 5 au carré égale غادي يولي هنايا 9 plus 25 plus 2 ندير الحساب غادي نلقاو صافي 36. 36 هي 6 au carré. دونك conclusion كنلقاو بان لو ا ديالنا او لابسيس ديال لو سونتر هو 3، هذا هو لو ا. من هنايا كنستنتجو بان لو بي هو 0، لو بي ايكال 0، هنايا ا ايكال 3، هنايا بي ايكال 0، وهنايا هذا هو لو سي ايكال موان 5. اتونسيون هنايا عندنا زد بلس 5، زد بلس 5 هي زد موان 5، يعني لو سي ديالنا هو موان 5. ومن هنايا كنستنتجو بان ار كيساوي 6. دونك الاو لي كوردوني ديال او هما 3 0 ناقص 5، و لو ار لو ريون ديال لا سفير ديالنا هو 6. كخلاصة خصنا نعرفو مزيان كيفاش لي تيرم بحال هادو بحال اكس او كاري موان 6 اكس ولا زد او كاري بلس 10 زد نحاولو نردهم، نحاولو نبينو في التعبير ديالهم المتطابقة. بحال لو تيرم الاول بينا في التعبير ديالو اكس موان 3 لو تو كاري بلس اون كونستونط بلوز او موان كونستونط ميهمناش، و في لو تيرم الثاني اللي كان عندنا زد او كاري بلس 10 زد ردينا على شكل زد بلس 5 او كاري موان 25، يعني ضروري خصنا نكتبو على شكل متطابقة زائد او ناقص شي كونستونط. هاد لي كونستونط من بعد فاش كنعوضو في ليكواسيون
كنجمعوهم مع بعضياتهم كنردوهم من الجهة الأخرى ديال ليكواسيون، هما اللي كيشكلوا لنا لو غيون كاري.